السلام عليكم مشاهدينا. وصفة كبة بالصينية رائعة، عجينة ممتازة، بهارات وتحويجة الكبة رح تلاقوها بهيدي الوصفة مع حشوة لذيذة جدا. عن جد شوفوا معي هيدي الكبة قديش هي شهية، قديش هي رائعة، قديش هي ممتازة. بتمنى انه تجربوها وتخليكم بمعنا. ما تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل جديد. وهلا خلينا نبلش بهيدي الوصفة اللذيذة، وبدي لكم انه المقادير رح تكون اسفل الفيديو. بوعاء عندي برغل اسمر ناعم، في استعمل برغل ابيض واسمر نص بنص. هلا بدي احط فوقن الماء، وبدي احرق هيدا المي وانطره ليشرب البرغل الماء بشكل جيد، لا يطرى عندي لاستعمله للكبة. عندي البرغل مثل ما عم تشوفوا صار جاهز، شرب المي. طبعا هيدي الخطوة مهمة لا يطرى عندي البرغل وما تطلع الكبة قاسية. هلا بدي اضيف فوقه البصل، وبدي اضيف البهارات اللي هن فينا نقول تحويش الكبة. عندي كمون ناعم، شوية قرنفل بهار حلو، وعندي فلفل اسود، وعندي قرفة ناعمة. بدي اضيف شوية حر خشن يابس لحرحرة، انا بحبها حرة، مع مردكوش او البردكوش والحبق الجاف، وايضا النعنع اليابس. واذا عندي ورق جوري مجفف في استعمله لهيدي التحويجة ايضا اذا متوفر عندي. المقادير رح تكون اسفل الفيديو. هلأ بدي اطحن هيدي المكونات اللي وضعتها على الخلاط. اذا الخلاط عندي صغير في اطحنهم على دفعتين. هلأ البرغل صار عندي جاهز مع هيدي المكونات، رائحة شهية جدا بالمطبخ. عندي هون لحمة مدقوقة او مطحونة جاهزة من عند الجزار، فيها شوية دهن ولكن هي هبرة. هيدي الخطوة بتسهل عليكم، بنجيب اللحمة جاهزة. عندي البرغل طحناه لحاله. هلأ صار بدنا نحط شوية ملح وندعكم باليد لا يصيروا عندي عجينة كبة جاهزة. بإيدين منظفين ومغسلين ندعك هيدي الكبة مثل ستي الله يرحمها، واللي بيقرف من سته في لبسها الكفوف. هلأ بندعك هيدي الكبة بشكل جيد، وصارت عندي الكبة جاهزة ورائعة. هلا هون بدنا نحضر الحشوة بكسرولة أو مقلاية على النار. بنحط زبدة، بنحط فوقها شوية زيت والبصل. طبعا مش شوية زيت، هيدي كلمة بنقولها عادة نحدى. هلا بنحط اللوز، في استعمل صنوبر إذا عندي، وبنقلي هيدي المكونات لا تدبل عندي البصلة ويحمر شوي اللوز. ما بحاجة انه تتحمر عندي البصلة. هلأ صار كافي. بدي اضيف لحم مفروم خشن في شوية دهنة، وايضا بدي باشر باضافة البهارات، شوية قرنفل ناعم، وايضا البهار الحلو او الجامايكا بيقولوله بالانجليزي all spices، هو نوع واحد. بدي اضيف القرفة وايضا فلفل اسود. رح اضيف السماق بطيبها كتير، السماق بيعطيها طعم تحموضة، هو نوع من النبات. بدي اضيف ايضا الملح، وبدي ارجع اضيف عليها دبس الرمان، وهيدا الشي حسب الرغبة، ولكن بنصحكم تحطوا لها دبس الرمان شوي مش كتير. انا عم ضيف لانه موجود عندي السماق، بالتالي اثنيناتهم بيعطوا طعم تحموضة. هلا بدي اقلي هاي المكونات لتصير عندي اللحمة او الحشوة جاهزة. بصينية بدي ادهنها بالزبدة، في ادهنها بالسمن حسب الرغبة. بدهنها من الاسفل وعن الجوانب. عندي ورقة نايلون، جبت عجينة الكبة وبدي افردها على هيدا الورقة. وشوفوا عندي هيدا الطريقة رح تستفيدوا منها، بتسهل عليكم الشغل. هلا
بالايدي شوي مي وبفرد شوي العجينة عندي. هيدا الشي بيساعدني شوي لأفردها. طبعا هون نحن ما انتهينا، بدنا نكمل وفرجيكم على هيدا الطريقة. هلأ بحط ورقة نايلون من الأعلى وبرقها على الشوبك شوي شوي، لأنه لازم تبقى عندي شوي سميكة. هلأ شفتوا السماكة صارت جاهزة عندي. بقيس بحط الصينية، لازم تكون العجينة شوي أكبر من الصينية. إذا الصينية بحط فوقها غطاء طنجرة أو غطاء مقلاية، أو إذا عندي سيركل للتقطيع مفترض يكون قد حجم الصينية أو أصغر بشوي. سماكة العجينة صارت عندي بهيدا الشكل، هيدي هي المطلوبة. هلأ بحط الغطاء اللي قيسته على قياس الصينية وبقطع هيدي الكبة لتصير عندي دائرية بحجم الصينية، وبتكون عجينتنا جاهزة. شوفوا عندي ما أحلاها. طبعا هيدي العجينة بدي أعمل منها اتنين، يعني بعمل وحدة من الأسفل وحدة من الأعلى، بحطهم على حدا. بقلب أول وحدة على الصينية، المفترض تكون شوية أعلى عن الجوانب بهيدا الشكل. شوفوا كيف بكبسها. هلأ بفرد الحشوة على هيدي العجينة وبوزعها وبكبسها شوي كمان لا تلتصق شوي مع العجين وتطلع معي جالسة. برجع من على الأعلى بحط العجينة التانية اللي جهزتها. شوفوا عندي السهولة. وكمان بكبسها عن الجوانب لتلتصق بالعجينة اللي بالأسفل وتسكر على بعضها وتصير عندي جاهزة للتقطيع. هلأ بسكينة حدة بلا شوية مي وبدي أقطع هيدا الشكل. سهل جدا، فيكن تستعملوا مسطرة أو فيكن تاخدوا مقاس اليد حسب التقدير. بكل مطرح بدي أقطع فيه بدي بل السكينة مي مشان ما تلتصق عندي. وهلأ شوفوا عندي هيدي التقطيعة. من بعد ما قطعها بهذا الشكل، هلأ بدي أعمل كمان مثل رقم 7 بالعربي بكل مثلث، بعكس المثلث يعني. بس تجهز عندي بصف عليها اللوز أو الصنوبر حسب الرغبة وبدهنها بالزبدة بشكل جيد. وأنا وعم صف اللوز لازم أكبسه شوي بإيدي للأسفل مشان يلتصق عندي وما يقب كتير بعد الخبيز. ولا حتكون عندي جاهزة طبعا لتدخل على الفرن. هلأ رح ندخل هيدي الكبة على فرن محمى مسبقا درجة الحرارة 175 لل 180 سلسيوس. بدنا مشاهدينا نعطيها شوية وقت لا تستوي من تحت وتتحمر بشكل جيد من الأعلى، تقريبا من 25 ل 30 دقيقة وحتى أكتر بشوي حسب الفرن. المهم تكون استوت عندي ومنقدم لكم إياها. بسم الله. ندوق هيدي الكبة. بتقطعوها بس تبرد مشاهدينا مشان ما تفت عندي. مم. مم. عجينتنا طرية مليئة بالنكهة، بهاراتها رائعة جدا، تحويجتها رائعة جدا. شو بدي لكم مشاهدينا الأعزاء، عن جد
اللحمة بس تكون فيها غنية للعجينة بتكون عن جد رطبة وشهية مع الزبدة أو السمنة حسب الرغبة، أو نص سمنة أو نص زبدة، لبن وخيار وهيك، شي رائع معاه. أصدقائنا محبين الكبة، جربوا هيدي الوصفة وادعوا لي. مشاهدينا، إلى اللقاء، إلى حلقة مقبلة بإذن الله. انتظرونا، جاي وصفات مهمة لشهر رمضان المبارك، سهلة وسريعة واقتصادية وبتفيدكم. وإلى اللقاء.